اكبر بشر واللي هو ريدر. انت ريدر، انت محامي الدفاع، اذا انا عندي شي وياك تطلعه، لانه انا لا خايفة من عندك ولا خايفة من اكبر بشر، لا خايفه. واذا تردون من عندي افعال، اني انسانه كفو. اذا ما عجبكم هذا الكلام وتردون تردون عليه افعال، يعني تردون عليه افعال، عاد اني ما عندي مشكله. اذا تحبون افعال اطلع لكم اياها، لان لهنا ووقف حدها وخلاص. اني انسانه بعيدة عنكم وتحملت كوما اشياء. وشغله ثانيه، نرجع لسالفه وائل. تحياتنا لوائل طبعا. طبعا ليش وائل تحملت بسببها؟ همين انه انطعن بشرفي، طعن بشرفي. رحت يمها بالبيت، انتو كلكم تعرفون، وتحملت كومة تعليقات نار، فرقت بينهم، بين هذولا وهذولا، فرقت انه على اساس اني فرقت بين وائل وتيمار. انتو تعرفون كل زين انا ايش قد حاولت اصلح بيناتهم، وش قد حاولت اهدي وائل، وش قد حاولت اهديها، مع انه انا من رحت يمها كل اللي تريده هي واطول بالها واقولها الولد يحبك ومسكين وداخل حاله مو حلوة ونفسيته كلش تعبانه، وهدي بيها واسولف لها كلام، يعني كلام اللي انا شفته بعيني وصدقي الولد كلش يحبها. يعني ما اكذب عليكم شيء، انا اللي شفته بعيني احكيه، تمام؟ واني ما خايفة من اكبر بشر، اللي عنده شيء علي يطلع، لانه انا ما مسويه شيء غلط، ما اخاف. خوش حبايب قلبي، تقول لي نارو انا ما بدي اياه، ما اريده، انا ما احب ان احد يتحكم بحياتي، وانا مستحيل يعني اربط نفسي باحد لانه انا ما مستعدة لهذا الشيء. شافت المشاهدات، هي مفكرة انه من يتركها راح وائل راح مشاهداتها تظل. خوش حبايب قلبي، انا احكي لكم بكل صراحه، انا ما اكذب. خوش حبايب قلبي، عبالها هيك تحب تدخل قستات ويا ناس، ما تحب شخص يتحكم بيها، هيك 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 هيك. راحت من ورا ظهري، لعبت من ورا ظهري. قلت لها لا تعوفي، لانه اذا تعوفيه وائل حيفكر انه بسببي انه انت تركتيه. وشغله ثانيه، مو هيك بال social media، لانه انا حاولت اصلح بيناتهم واني يمها، حتفكرون انه انا صح تدخلت طرف ثالث، بس من راح تتركين وائل من اني اكون موجودة يمكم، الناس كلها حتفكر هيك. يا بنت الناس، خليني ارجع مشاكل اذا انت الولد ما ترديه. خوش حبايب قلبي، فثاني يوم انصدم، البنية عايفته ووقعت المشكلة براسي. أنا ببيتها ووقعت المشكلة براسي، وبكيت وحكيت، وصار وائل يعني يحكي عليه كلام مو حلو.